السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في البداية ديال الكور ديالنا بروغراماسيون سيستيم. في كل فيديو غنبقاو نشوفو واحد لابارتي ديال الكور، بحال هاد الفيديو غنشوفو كومون نشوفو البي اي دي ديال البروسيسوس شنا هو، غنتعرفو على لا فونكسيون فورك، وغنشوفو لي فاريابل في الفورك. ملي كنكونو خدامين بالفورك شنو كيريتورنيو لينا دوك لي فاريابل و كومون il fonctionne. وفي الاخر ديال الفيديو ولا في النص الاخر غنديرو دي زيكزامبل اللي هما سامبل باش تعمل الاستفادة. يلا على بركة الله. بعدا لا فونكسيون get PID كتريتورني لينا لو PID دو بروسيسوس اون كور، كتريتورني لينا البي اي دي. بي اي دي هو واحد بحال تقول واحد الرقم، بحال مثلا في البطاقة ديال البطاقة الوطنية كيكون واحد الرقم، كل شخص عنده رقم، يعني كيما هكا اي بروسيسوس عنده رقم. بروسيس شنو هو؟ هو واحد البروغرام في ليكزيكسيون ديالو. مثلا هذا الوورد راه في ليكزيكسيون ديالو راه سيستم اكسبلوطاسيون عرفوا بلي راه واحد البروسيسوس خدامه، راه عاطيه واحد البي اي دي، واحد الرقم، واحد ايدونتيفيكاتور مثلا. وهذا الرقم راه ماشي ديما، يعني الا سدي مثلا عنده مثلا 740، هذا هو البي اي دي ديالو دابا. الا سديتو مشيت سديت ووليت فتحتو ما يبقاش عنده نفس الرقم، ماشي ضروري يكون عنده نفس الرقم. سيستم اكسبلوطاسيون كيعطيه تاني شي رقم ديفيرون ولا يقدر كاع يطيح فيه نفس الرقم. المهم نكمل. عندنا لا فونكسيون فورك. شنو كدير لينا هاد لا فونكسيون فورك؟ هاد لا فونكسيون فورك كتقسم لينا لو كود ديالنا، يعني الكود داكشي اللي كيسوي فيه الفورك كيتعاود جوج ديال الخطرات. واحد كيتسمى بير بروسيسوس بير، وواحد كيتسمى بروسيسوس فيس. بلاتي نقراو هاد الشي هذا اكاديميك ونزيدو نكملو. Cette primitive est un appel système qui permet de créer un processus fils hérité de processus qui l'appelle. يعني عندنا واحد البروسيسوس اولا عندنا واحد الكود، هاد البريميتيف هادي اللي هي هاد لا فونكسيون هادي كتمكننا اننا نكريي واحد البروسيسوس فيس ايغيتي كيورث من البروسيسوس اللي عندنا. مزيان، يعني كيوليو عندنا جوج ديال لي بروسيسوس. À partir de ce moment-là, l'exécution de la suite de code se dédouble. يعني كدوبل هذيك l'exécution de code. يعني من هاد à partir ديال الفورك هاد اللي وراها كيدوبل، كيدار جوج ديال الخطرات اي اون باراليل في نفس الوقت كيداروا. هذه هي لوتيليتي الاهميه ديال الفورك. يعني في نفس الوقت كيمكن لك دير جوج، تخدم جوج ديال لي بروسيسوس. نكملو. L'exécution de la suite code se dédouble. En effet, tout le code qui suit le fork s'exécute aussi bien dans le processus fils que dans le processus père. كيوليو عندنا جوج ديال لي بروسيسوس بير و فيس. مزيان، شوف هاد لو شيما هذا. عندنا بعدا هنايا في هاد البروغرام الماين عندنا البارتي دو كود ا هي الاولى، من بعدها كتجي الفورك. حنا قلنا دائما في ليكزيكيسيون كيتم هاكا هابط كي اكزيكيتي كي اكزيكيتي كي اكزيكيتي لو كود لين باغ لين. مزيان، نوصل لو فورك عاد غادي تطبق على هاد لابارتي ديال الكود اللي جاي. مزيان، هاهي هنا جا دخل في هاد لابارتي دو كود ا، ها هي ما وقع عليها والو. وصلنا للفورك شنو وقع؟ هاد لو كود هذا تكوبا ولا في بارتي دو كود بي، اي بارتي دو كود بي اللي كاينه في الفيس وهذه كاينه في البير. مزيان، من بعد نوريكم كيفاش نفرقوا ما بين فين هي البروسيسوس ديال البير وفين هي البروسيسوس ديال الفيس. المهم دابا تبعوا معايا. كما قلنا ملي كتكون عندنا بروسيسوس بير هي غادي تمشي غادي تكمل، كيبقى واحد لامور دو بروسيسوس بير كتموت بوحدها. عاود نجيو عاوتاني
البروسيسيس فيس يعني كتكمل المسار ديالها ويشوف واش كاين شي موراها شي كود اخر، واش كاين شي فورك اخرى اللي تزيد تاني تعقد الامور، واش يسالي تما ولا شي حاجه. المهم remarque قالك les deux processus se terminent lors de la fin de l'exécution de leur code respective. يعني ملي كيسالي الكود صافي راه كيساليو عادي. Rien ne garantit que l'un ou l'autre se terminera avant. يعني حنا ما عارفينش شكون اللي غيسالي قبل وشكون اللي غيسالي من بعد. حتى من بعد نشوفو لي زيكزامبل باش توضح لينا هاد القضية أكثر. Tout dépend de l'ordonnancement du processus système. عاود حنا ما عارفينش اين هو فيهم اللي يقدر يخدم الأول، ولكن نقدروا نتحكموا فيه بدي فونكسيون وحدين اخرين باش نخدموا مثلا البيغ هو اللي يخدم الأول ولو فيس يعني هو اللي يخدم الثاني. حنا قلنا راهم كيخدموا اون باراليل، ولكن ضروري في لافيشاج ولا شي حاجه كيخص واحد تكون عنده اسبقيه على الاخر. مزيان نشوفوا الفالور دو روتور دو فورك، هي اللي عتمكننا باننا نبقاو نفرقوا ما بين البير والفيس باش نبقاو نعرفوهم في الكود ديالنا. لو كود s'exécutant deux fois à partir de l'appel système fork. مزيان هادي متفقين عليها. Il est donc normal d'envisager que cette fonction retourne une valeur pour chacun des deux processus. يعني كل بروسيسيس عندها واحد الفالور، هي هاد الفورك هادي كترجع لينا جوج ديال لي فالور لكل بروسيسيس. Il y a un résultat pour le processus pair et un résultat pour le processus fils. هادشي كامل نشوفوه في لي زيكزامبل. Par définition, il retourne. كترجعلنا -1 si l'exécution est échouée. يعني إلا كان شي مشكل ولا هدا في l'exécution ولا كدا غترجع لينا هي -1. يعني دايما من غنجيو حنا نكتبو لو فورك كنديرو if الا كانت مثلا الفورك ريتورنات لينا -1 كنعرفي شي واحد الميساج ديالو كنحبسو. مزيان وكترجع لينا 0 بوغ البروسيسيس فيس سي لا كوموند ريوسي. الا نجح الامر صافي، هي في غالب الامر راه كينجح الامر، كترجع لينا 0 في الكا ديال البروسيسيس فيس. هادشي اللي قلت لكم. ايوا في الكا ديال البروسيسيس بير اسيدي تا في الكا ديال البروسيسيس بير كترجع لينا واحد الرقم، هذاك الرقم يكفي انه يكون كبر قطعا من الصفر. مزيان يعني متفقين دابا. الا كانت موانزه راه كاين ايرو، كانت صفر هو زيرو راه كتكون هي البروسيسيس فيس، كانت كبر قطعا من الصفر راه كتكون هي البروسيسيس بير. مزيان On se sert donc de cette propriété pour différencier les codes pour les parties père et fils. هادشي اللي قلنا. نشوفوا واحد الكود باش نزيدو نتعمقوا فيها اكثر. عندنا واحد الكود فيه الماين، فيه بارتي دو كود كما قلنا دابا. هذا ما عنده حتى شي علاقه، هذا جاي بلا عراضه. المهم هذا كما قلنا هذا كيف ما قلنا ما دخلش مع الفورك حيت الفورك عيطنا ليها حتى من بعدو. مزيان ها هو حاشيناهاش كاع ليها، هو مازال بارتي دو كود صافي تجي حتى وصلنا للفورك. كاين اللي جاي يقول لي هو الفورك ما عيطناش ليها هنا كيف ما الفوق. لاحظوا هنا الفوق، لاحظوا الفورك درناها هنا بوحدها، هنا لتحت الا لاحظتوا معايا درناها في لي تيست. هي راه عادي كاين في البروغراماسيون شي فونكسيون الا درتيها هنا اف تيست صافي راه كتسمى خدمات، راه تيكزيكيتات. مزيان يعني كنتسماو هنايا راه بحال الا درنا الفورك هنا الفوق. مزيان نكملو. if fork ايكالا زيرو، شنو قلنا الا كانت كتساوي زيرو يعني حنا في البارتي دو كود يعني في البروسيسيس فيس. مزيان يعني هاد بي هذا راه متعلقه ببروسيسيس فيس. else شنو كتعني else؟ حنا ما نديوش على الكا ديال الموانزه هذيك ديال الايرور بوحدها. else يعني كبر من الصفر، يعني ديك الساعه غنكونوا في البارتي دو بروسيسيس بير. مزيان وبلاتي راه حتى حاجه ما كتغارونتي لينا بلي هذا الفيس هو اللي غيخدم الاول،
او لا بروسيسيس بير هو اللي يخدم الاول. حقا حتى من بعد نقدروا نبقاو نتحكموا فيهم ونعرفوا شكون اللي يخدم الاول. مزيان. هنا كيف ما قلنا البارتي دو كود ا كنا مازال ما كريناش لو فورك. ملي كرينا لو فورك شنو ولا عندنا؟ ولا عندنا البروسيسيس بير اللي هو البارتي دو كود سي. مزيان. هاو البي اي دي فيس ديفيرون دو زيرو. هما هنا قالك عا ديفيرون دو زيرو، انا عطيتك نيشان كيكون كبر من الصفر. مزيان. هنا الا كان كيساوي صفر كيكون هو البروسيسيس فيس، يعني نراه نفس الشيما اللي شرحناه الفوق. المهم هنا باش سبيسيفاو كتر بلي راهم كلهم يديفيرونسيو بين لي بروسيس بير و بروسيسيس فيس.